ومرحبا بكم في شمال طنجه، مرحبا. صباح الخير، مرحبا بكم في فيديو جديد. نهار ديال المباراة، نهار ديال البطولة، نهار اللعب. الصباح اليوم غادي نمشيو دابا نفطروا واحد شوية وغادي نمشيو للقاعه. عندنا 8 خصنا نكونوا تما ان شاء الله، حيت غادي نلعب اليوم. انايا الوحيد اللي غادي يلعب من la salle. اسامة ها هو مdémarrer ابيض، خصنا ابيضه غيمشي معنا باش نمشيو نفطروا مجموعين ان شاء الله. اللهم يسر. الوزن كما قلت لكم، الاوزان اللي غيلعبوا هذا النهار هو 58 و 68 في الذكور. واليوم كاين الميزان ديال اسامة وديال ابيضه 54 و 74. البارح كان عندنا واحد dérangement ديال الكا، ما لقيناش فين نجلسو حيت كنا مبرزطين شوية مع شي حوايج اخرين. بقينا حتى شي 2 ديال الليل حنايا باقي كنقلبوا على الديار. شوفوا عينيا باقي حمرين، نعست غير شي شوية. الله ييسر وصافي، الله يسلك وصافي. المهم نحاولوا نديرو ان شاء الله، نديرو جهدنا ان شاء الله في هذه البطولة وما يكونش les blessures ولا يكونوا شي اصابات. دعوا معنا بالتوفيق، الله ييسر الامور. نشوفكم في القاعة. رجعنا من القاعة يلا كنا فيها، شفنا l'organisation اللي دايرين هذا النهار واللي كانت شي حاجة exceptionnelle في هذه البطولة. لقينا بأن الناس اللي غادي يلعبوا في هذا الصباح هما الإناث 49 و 57 و 68. أبدو ب 58 راعاو بأنه ما نعس البارح في الليل، راعاو بأنه عيني حمرين، قالوا لينا سيرو حتى 3 عاد غادي يبداو ان شاء الله. وغالبا غادي يكون شوية ديال ال retard فيها خير. صالحنا نمشيو نراجعوا الامور، نقادو الامور، نستابلو الحياة حيت كنا مخابقين ديال بصح البارح. خرجنا من القاعة باقيين معطلين. شفتوا الحصة بحال كنا كنديرو التسخينات. كما هو معتاد دائما retard، واخا انه هاد المرة كان استثنائية، قالوا حتى 3 ساعات غادي يبداو 58، ولكن باقي مجورين مع صحاب 68. يقدروا حتى ديك 7 8 عاوتاني الله يبداو. هادي في الشك هادشي اللي كاين الى حد الساعة. On est préparé، لبسنا واجدين فيها خير. الصدفة خير من ألف ميعاد. عندنا واحد coach اللي كنا كنتقاتلوا معاه في العيون، ايامات العيون، المدرب ديالنا سي مراد الخمسي. مرحبا بك في ال vlog. شكرا. قناة ديالنا اليوتيوب. الاستاذ تلمذنا عليه واحد الفترة في العيون، فترة كانت ذهبية. في 2009، 2010، 2011. شكرا. ثاني الشرف كنت درت الابطال ديال هذا بودعكات، سي الامام، سي ابي دار، ال coach ديالنا، تبارك الله عليكم ومرحبا بكم في الشمال في طنجه، مرحبا. ان شاء الله. مرحبا بكم، مرحبا بكم، مرحبا. ابي دار، كي داز الميزان؟ تسخسيخ، الله يلا تسخسيخ. يعني شيء فوق قدرتنا، فوق قدرتنا. نحن يعني حاجة ما ينفع لها الا تدخل الهي سريع. الحمد لله. الله فيها خير. احنا باقيين، القاعة باقي فيها اللعب، نصبروا حتى يجيب الله شي تاويل ان شاء الله. هذه هي la problématique ديال بطولة المغرب ملي كتلعب، سواء بالاقصائيات كيكون مشكل، خلي دابا بلا اقصائيات، كلشي اللي غيلعب يلعب، كيكون l'effectif، يعني توقع اي حاجه. اصعب بطوله في العالم وطنيه، اصعب بطوله وطنية هي بطوله المغرب. ما تعرف، تقدر تلعب مع 7 الصباح، تقدر تلعب مع 7 الليل، توزهك. اللهم يسر، دعوا معنا بالتوفيق ان شاء الله، الله يعاونكم. رجعنا الدار، سالت البطولة. بالنسبة لي أنا، وقفت في الماتش الثالث، الحمد لله دازو les matchs مزيان، ما كانش شي إصابة. كدير la tension بزاف في وقت الماتش. حنا جينا للدار خلينا الناس باقي كتلعب، و عارف ان هاد الفيديو هذا غادي تفرجوا فيه غير في شهر 9، شهر 10. واخا دابا البطولة في شهر 7، كنتعطل في المونتاج ونبوستي لكم، ولكن ليس باليد حيلة. ملي كتكون mentalement مخابق وعندك التزامات ولا كترينا ولا سميتو، صعيب انك تشد ال PC، وانتم راكم عارفين لا تعطلت، شي حاجة خارجة عن ارادتنا. الهدف، ديما كنبغيو غير انه نبارطاجيو معكم le moment صافي، هذا هو الهدف، وانه في نفس الوقت نخليو واحد الذكرى ديال هاد البطولات اللي كنمشيو ليهم. هادشي اللي كاين، تهلاو في ريوسكم، نشوفكم في الفيديو الجاي. كما كان تهلاو، تهيناو، تهلاو في والديكم، الله يعاونكم. You said it's